السلام عليكم. اليوم غنشارك معكم صابلي مالح ساهل ماهل، غنصاوبو به شكيلات متنوعة، كيجي هشيش ولذيذ وغيعجب بزاف الناس اللي ما عندهمش مع الحلاوة. كنحتاجو نص ربعه ديال الزبدة بحرارة المطبخ، نص كاس ديال الزيت، معلقه صغيرة ديال الملح ومعلقة صغيرة ديال البزار، ثومه بودره ومعلقة كبيرة ديال الموطارد اولا الخردل، وكنخلطو مزيان المكونات، وكنزيدو جوج ديال الفرماجات مثلثين، انا ما عنديش درت هذا ديال الثومه والاعشاب كيعجبني، وبيضه كاملة. كنخلطو مزيان وكنبداو نضيفو الدقيق تدريجيا حتى كتجمع لينا العجينة. خصها تكون رطبه، بغيتو تخليو غير شكل واحد خليو، انا قسمتها على ثلاثة باش ندير النكهات. الاولى درت فيها عطريه الحوت، شوية ديال الحار وشوية ديال التحميره بابريكا، وخلطتها مزيان. والثانية درت فيها البهارات ديال البيتزا، ولا يمكن لكم ديروا الزعتر. والثالثة خليتها كما هي. من بعد كنديروا العجينة وسط جوج ديال البلاستيكات باش نسرحوها وما تلصقش لينا، كتجينا ساهله. وهنايا كتقطعوها على حسب الشكل اللي بغيتو. انا درت هاد النجيمات، كندهنوها بابيض ديال البيض من الفوق، زوقتها بشوية ديال الخشخاش، وحده زوقتها باللوز.